ليه في حد بيفضل يتعب ويسعى جامد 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 علشان يوصل وفي الاخر ما بيوصلش للي هو عايزه؟ وليه في حد تاني بيسعى اقل بكتير وبيبذل مجهود اقل بكتير وفي الاخر بيوصل للي هو عايزه؟ في معادلة للسعي نقدر ان احنا نمشي عليها فنوصل لاهدافنا. طب هي اهدافنا دي هي فعلا اهدافنا الحقيقية، ولا احنا فاكرين ان احنا لو وصلنا لده هنتبسط لكن الحقيقة عكس كده؟ اهلا بيكم، انا الاء لايف كوتش، والنهارده هتكلم معاكم عن السعي. شروط السعي، امتى بنوصل امتى ما بنوصلش، نعمل ايه في رحلتنا للسعي، لو عايزين ان احنا نبذل مجهود اكبر نبذله ازاي، لو عايزين ان احنا نوصل ازاي. انا معاكم النهارده في كل ده علشان نتكلم عن كل حاجه ليها علاقه برحله السعي والنجاح والوصول والفلاح. عايزين نبدا الفيديو بالمايند سيت. انا بحب المايند سيت، بحب الشغل على العقليه، ان احنا نشتغل على عقلنا. احنا فعلا عايزين نوصل للهدف ده ليه؟ دي اول حاجه محتاجين ان احنا نعرفها. الف ب، انا عايزه اوصل للنقطه دي، حلو قوي. طب عايزه اوصل لها ليه؟ ممكن ليه دي اصلا توصلني انه لا، في الحقيقه انا مش عايزه الهدف ده، انا محتاجه اروح لهدف تاني خالص. هقول لكم مثلا مثال عليا انا عايزه الفيديوهات بتاعتي توصل لمليون مشاهده. اوكي، طب انا عايزه اوصل لمليون مشاهده ليه؟ علشان يكون في شهره، علشان الناس تكون تعرفني، علشان اثبت لحد او اثبت للناس ان انا ناجحه او ان انا اقدر. ممكن في الاخر الاقي ان انا عايزه اوصل للمليون علشان حاجات كتير، والحاجات دي مش حقيقيه، لان هدفي اصلا في الاساس لما بدات كان ان انا اساعد الناس واني احقق معنى لحياتي، وكان حاجات تانية خالص غير الحاجات دي. فالمليون اللي انا عايزه اوصل لها دي، عايزه اوصل لها علشان ايه؟ عشان هدفي الاساسي اللي انا اصلا عايشه علشانه، اللي انا عايزه اوصل له، ولا علشان حاجات تانية فرعيه وقت ما اموت مش هتنفعني بحاجه؟ ومن سؤالي ده هعرف الإجابة، هعرف ان انا اصلا مش عايزة اوصل لمليون، مش عايزة المشاهدات بتاعتي توصل لمليون. انا كفاية عليا لو 3-4 بيشوفوا الفيديو كامل وبيستفيدوا بالفيديو، بيضيف لهم حاجة. يوم القيامة الفيديو بتاعي ده هيكون حجة ليا مش عليا، فانا كده تمام وكله حلو. ومن هنا هعرف ان انا مش محتاجة ان انا اركز على عدد المشاهدات، انا محتاجة ان انا اركز على الكواليتي بتاعت المعلومات اللي انا بقدمها. محتاجة ان انا اتعلم اكتر عشان اقول معلومات صح، مش معلومات فيها لخبطة. قيسوا ده على كل حاجة تانية. عايزة تخسي ليه؟ انت فعلا عايزة تخسي علشان صحتك، علشان اهدافك الحقيقية، ولا علشان حد معين شايف ان انت محتاجة تخسي فمش محتاجة اصلا انك تخسي له؟ يعني محتاجة انك تطلعيه من حياتك اسهل بكتير. اللي اقصده ان احنا نفلتر اسباب سعينا. احنا بنسعى ليه؟ علشان نوصل في الاخر لايه؟ طيب احنا سألنا نفسنا وعرفنا اهدافنا الحقيقية اللي بتحقق معنى لحياتنا، وارجعوا تاني شوفوا فيديو معنى الحياة لو لسه ما شفتوهوش. فلترنا وعرفنا اهدافنا الحقيقية، ومهما كانت ايه هي، مهما كان الهدف كبير احنا نقدر ان احنا نحققه. هنحققه ازاي؟ عن طريق ان احنا بنكسره لحتت صغيرة، بنقسمه. عايزة اوصل مثلا لاني اخلص لحد ليفل C2 في الانجليش، فانا محتاجة اني اقسم الاهداف دي، اقسمها لان انا محتاجة اخلص A1 A2 B1 B2 C1 C2. كل حاجة بتكون علينا بنقسمها بنفس الطريقة دي. كل حاجة ممكن ان هي تتقسم لحتت تانية صغيرة نقدر ان احنا نحققها. طيب نعمل خطة ازاي نقدر ان احنا نمشي عليها؟ مفيش حاجة اسمها جدول 1 2 3، طريقة 1 2 3 اعملي ده وهتنجحي. كل حد فينا ليه حياته، ليه مشاعره، ليه تجاربه السابقة، ليه طبيعة شخصيته، ليه الروتين بتاع يومه. فمفيش طريقة تمشي على كل الناس، لكن لازم ان احنا نجرب، وبعد ما نجرب طريقة نحللها، الطريقة دي نفعت معانا ولا لا. طب لو فشلت علشان ايه؟ ممكن ان احنا نشتغل على نقاط الضعف فيها فنقدر ان احنا نقويها ونكمل فيها، ولا محتاجين ان احنا نغيرها خالص. انا كأم وبشتغل، بعمل محتوى، باخد بالي من اطفالي وباخد بالي من بيتي، ومفيش حد بيساعدني في كل ده لاني في الغربة. فضلت اجرب لحد ما لقيت الطريقة اللي تناسبني، الطريقة اللي تناسب روتين يومي وستايل حياتي، وكمان لازم تكون بتناسب اولوياتي.
الطريقة دي هي ان انا بقسم يومي لساعات. عندي الساعة دي هشتغل فيها او هذاكر فيها ساعة الا ربع، وربع ساعة هعمل حاجة في البيت. الطريقة دي افكتيف جدا، خلتني اخلص حاجات كتير في الكورسات بتاعتي وفي شغلي، وكمان بقدر ان انا اخلص الحاجات بتاعت بيتي. الربع ساعة دي انا مقسماها لحاجات في البيت، اخلص حاجة في البيت، حاجات عايزة تتغسل، الارض عايزة تتكنس، حاجات عايزة تترتب، هدوم عايزة تتطبق، وات ايفر. قدامي ربع ساعة بعمل فيها اللي انا عايزاه في البيت في كل ساعة، ودي احسن طريقة معايا انا وصلت لها. احنا لما بناخد البوز من المذاكرة او من الشغل بنكون محتاجين ان احنا نريح عقلنا، وبالطريقة دي احنا بنريح عقلنا وبنحرك جسمنا، بنخلص اللي ورانا وبننجز كل حاجة. جربوا الطريقة دي، ممكن تمشي وممكن تكونوا محتاجين تظبطوا فيها حاجات تانية. ممكن تكونوا محتاجين ان الساعة دي تبقى مجرد نص ساعة، في منها 5 دقايق بس هي اللي بوز. جربوا لحد ما تعرفوا الطريقة اللي تناسبكم. طيب انا حاطة في دماغي النقطة ب ان انا اوصل لها من النقطة الف، وانا ماشية وبسعى في طريقي من نقطة الف للنقطة ب، لقيت انه طريق مسدود مفيش فايدة. حاولت كتير ومفيش حاجة بتتغير. محتاجة ان انا انخور على طريق تاني، علشان ممكن الطريق التاني ده يوصلني للنقطة جيم اللي انا اصلا ما كنتش عامله حسابي عليها، ما كنتش حطاها في الحسبان. ولما اوصل لها الاقي ان النقطة جيم دي هي احسن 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 نقطة انا ممكن انا اوصل لها. ليه بقى؟ لان احنا عقلنا محدود، بنكون حاطين لنفسنا طريق ورسمينه لنفسنا وعايزين نوصل لنقطة معينة، لكن الحقيقة النقطة دي اصلا ما تناسبناش. ومين اللي عارف كل اللي بيحصل ده؟ ربنا سبحانه وتعالى. احنا بنسعى وبنعمل اللي علينا. الطريق اللي ربنا بياخدنا ليه هو احسن طريق لينا، واحسن حاجة انك تكوني مقتنعة بده ومصدقاه 100%، مصدقاه بكل ذرة فيكي. انت عارفة ان الطريق اللي ربنا رسمهولك احسن بكتير من اللي انت رسماه لنفسك. لو ما عندكيش يقين بده، عايزاكي او عايزاك وات ايفر مين اللي بيشوف الفيديو تراجعوا على سورة سيدنا يوسف، راجعوا على سورة يوسف بتفسيرها وسورة الكهف، الجزء بتاع الخضر مع سيدنا موسى. دول اكتر حاجتين هيزودوا يقينك بان الخطة بتاعت ربنا احسن من خطتك مليون مرة. وده مش معناه ان احنا هنتكاسل او ان احنا مش هنسعى جامد، لا، ده معناه ان احنا هنعمل كل اللي علينا، بس هيكون عندنا المرونة لاننا نغير طريقنا لحاجة تانية خالص. انت ممكن تقعدي اليوم كله تذاكري في حاجة او تشتغلي في حاجة، ونتائجها تكون نتيجة حد تاني بيشتغل او بيذاكر ساعة واحدة بس في اليوم. ايه اللي بيفرق في كده؟ التركيز. احنا مركزين وحاضرين كام في المية في الحاجة اللي احنا بنعملها، حاضرين بنسبة كام في المية. ممكن نقعد اليوم كله بنذاكر، لكن الحقيقة ان احنا مخنا فيه مليون الف فكرة وفكرة، فمش قادرين ان احنا نركز 100% في الحاجة اللي احنا بنعملها. فاحنا مش لازم ان احنا نقعد نذاكر كتير او ان احنا نبذل مجهود عظيم، لكن كفاية ان احنا نشتغل بذكاء، ان احنا نفضي دماغنا، نفضيها تماما، نخليها بس مع الحاجة اللي احنا بنعملها دلوقتي. نكون مؤمنين وعارفين ان احنا بنسعى وبنعمل اللي علينا، لكن الحقيقة ان هي مش بدرجة سعينا ومش بأي حاجة غير توفيق ربنا. علشان نوصل لتوفيق ربنا ونوصل لهدفنا لو كان هو المناسب لينا، محتاجين ان احنا ننتظم ونلتزم بحاجات تانية خالص. اولهم الصلاة. لازم ان احنا نكون بنصلي فروضنا على وقتها، علشان دي اكتر حاجة هتوصلنا لاهدافنا او للفلاح في حياتنا. ربنا قال حي على الصلاة حي على الفلاح. علشان نفلح في حياتنا لازم ان احنا نصلي صلاتنا على وقتها. ده ليه نتائج روحانية، حاجة بيننا وبين ربنا، وليه نتائج نفسية لينا، ان هو بيعلمنا الانتظام والالتزام، بيخلينا نرجع لربنا 5 مرات في اليوم، نفضفض له، نحكي له، نخرج اللي جوانا، نجدد الطاقة بتاعتنا ونرجع تاني نكمل سعينا في الدنيا. الحاجة التانية القرآن، يكون لينا نصيب من القرآن في يومنا. القرآن هيزود بركة يومنا، هيزود كمان المعرفة في دماغنا، هيخلينا بنحفظ أسهل، هيزود الحصيلة اللغوية وطريقة التحدث أمام الجمهور. ليه فوائد كتير تانية كتير كتير كتير، غير ان هو اصلا بقى القرآن الفاليو بتاعنا، الكتالوج بتاعنا اللي احنا لازم نكون متقنينه 100% علشان نعيش حياتنا بطريقة صح.
ما تنسوش ان روشتة زيادة البركة فيها كمان غير الصلاة والقرآن فيها ذكر كتير لربنا، صدقة بنطلعها، فلوس، ابتسامة، ضحكة، علم بننشره بين الناس، ايا كان نوع الصدقة اللي احنا بنطلعه ايه هو، واهم حاجة يكون خالص لربنا سبحانه وتعالى. وكمان كمان كمان في صلة الرحم، ما تنسوش صلة الرحم. اسعوا اعملوا اللي عليكم كله، بس وانتوا جواكم مرتاحين ومطمنين ان في ورانا ربنا، في ورانا حد عارف اكتر مننا بكتير. هنحاول ان احنا نفضي مخنا ونكون حاضرين في كل حاجة احنا بنعملها، بس اهم حاجة البوصلة بتاعتنا ان احنا ما نبعدش عنها، بوصلتنا هي ربنا سبحانه وتعالى. خدوا بالكم من نفسكم واسعوا جامد، ولو احتاجتوا حد يساعدكم في طريق الفلاح بتاعكم، طريق السعي بتاعكم، انا موجودة. ابعتولنا على السمرة، اسيب لكم اللينك في الديسكريبشن، وانا دايما معاكم ودايما موجودة. محتاجين اي حاجة ابعتولي واكتبوا لي كومنتات، قولوا لي محتاجين ايه، محتاجين ان احنا نتكلم في ايه. وبس، شكرا لكم.